4 3 cue. على مهلك، على مهلك. يمو يمو دخل صندوق. برافو عليك. تفضلي تفضلي، يلا نور، شوي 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 شوي. الحمد لله، نحن اصلا عم نشتغل للناس تحب، فطالما نحن حابين ومستمتعين فعندنا ايمان كثير كبير انه الناس رح تحب وتستمتع، لانه فعلا نحن يعني جزء من هذا العمل، نحن عم نشتغل مبسوطين ومستمتعين، ف يعني اكيد هذا هو السبب. حسينا هون كانه نحن هون فعلا قاعدين فعلا مبسوطين، كانكم عم تشتغلوا ومثل الرحلة عم نلعب، عم تلعبوا، عم نلعب، حسيت انه عم تلعبوا مبسوطين وكل واحد عم يعطي قد ما فيه، لانه فعلا عم يعطي. مزبوط. ان شاء الله بالتوفيق يا رب. تسلم يا رب. بس ما حبيت الاشكالية اللي هون بدها تصير هلا. هسه الاشكالية اللي قدام هلا الغرق. لا كمان. اي والله. سلامتك ان شاء الله. الله يسلمك. فنانة كندا، ما شاء الله السنة نشاط، تألق، حضور قوي بكل مكان. خبرينا خبرينا شو سر كندا حنا طلعت بهالسرعه اللي كثير حلوة؟ الحمد لله طبعا اول شيء، بس يعني انا بقول بداية كان ممكن يكون فرصة حظ، بس مع مرور الايام ومرور تجربتك انت بخلال هذا الوسط، عبورك على ناس عم تشتغل معهم، هن الناس مهمين حابين يعملوا شيء، فاكيد رح ياثروا علي انا كشخص، كممثلة، كفنانة، بملاحظاتهم، بإبداعهم، بطريقة تناولهم للقضايا، بطريقة يعني تبنيهم للعمل اللي نحن عم نشتغله. فطالما البني آدم، أنا برجع بقول هي قلتها كثير، مستمتع وحابب، واللي مقابله عم بيشتغل، اللي عم يشتغل معه حابب ومستمتع، فرح يخلق شيء حلو. الاجتهاد كثير ضروري، الإيمان بمكانك أنت موجود، وأنت موجود كثير ضروري لحتى تخلق هذا الشيء اللي الناس رح تحبه أو تحبه، أو يخلق هذا الشيء اللي بيسموه نجاح وبيسموه حظ. أنا ما بآمن بالحظ، بآمن بالحظ اللي بأول مرة، بعدين بقى أنت واجتهادك وشغلك، أنت والآخرين اللي عم بيساعدوا لأنت تكون بمكان معين. أول شيء بدي أشكر مدام رشا شربتجي، هي رشحتني لهذا العمل. كنت خايفة كثير، ما كنت متخيلة، قلت لسه بكير، لسه بدي شوي لحتى خوض تجربة بغير مكان من سوريا، من مصر، ومصر تمام. بتعرفي ما أي شيء ام الدنيا مثل ما بيقولوا. فهي التجربة اللي أنا عم اشتغلها بمصر هي تجربة كثير مهمة لإلي، كمحور، يعني كشخصية، كنص، كمكان موجودة فيه بطريقة محورية. الناس رح تشوفني بكل الحالات. وبالنهاية أنا عم بشتغل مع ناس كثير مهمين مثل الأستاذ صلاح السعدني، يعني أنا واقفة قدام فنان كثير ضخم، كبطلة أولى موجودة بعمل لأول مرة بمصر، بالإضافة للمخرج اللي موجودة معه اللي هو الأستاذ هاني لاشين، هو حدا كثير مميز، كثير بيفهم الممثل. الناس هنيك كثير لطاف، مثل ما قلت لك كنت خايفة كثير إنه أنا ما بعرف أحكي أبدا مصري. لأول مشهد صورته كيف اشتغلت ما بعرف، طبعا هاي الطاقة أخذتها منهم، هن حابين يكون بطريقة مميزة، فكنت من الطاقة اللي تصدرت منهم لإلي، فالحمد لله يعني ان شاء الله تطلع نتائج ظريفة. بدنا نشوف نتيجة حلوة كثير باذن الله. والمصري يعني باذن الله. ما كان عندك مشكلة فيه؟ انا هاي قلت لك كنت خايفة، وهذا الخوف تحول لشيء خلق في شيء، خلق لي شيء حلو، طلع ما بعرف من وين فعلا، بس يمكن لاني انا حابة. هلا وضعي مع سميحة قربني اكثر من الناس، يعني خلى ال shock اكبر. يعني انا مثلا هاي الحالة حسيت فيها مع الاستاذ هشام شربتجي برياح الخماسين، عملت لي شيء كثير حلو. هلا يعني رجعت تعززت بعمل صبايا، جماهيريا كان لإلي مهم، بس السنة يعني حاسة في كمان في شيء رح يكون أهم بإذن الله، في شيء رح يكون ألطف بالنسبة لكل شيء. في شيء لا السنة الماضية كان في شيء ناضج، بس ناضج، بس يعني هلا اشتغلوا على اساسه، فكل ما بتاخذ الشيء وبتشتغل على اساسه بيتكون في شيء احلى، لانه خلص بتصير انت شايف الامور من منطق احلى، فبتعزز على اساسه. فاكيد يعني انت رح تعزز من خلال الملاحظات والانتقادات، اكيد رح يصير اهم. بتمنى يكون اهم، بتمنى يكون احلى، بتمنى نشاف طريقه حلوة وبس ما بتخيل رح يمحي بصمة الجزء الاول. مبسوطة كثير انه اليوم اخر يوم، وبنفس الوقت خايفة، خايفة من يعني من النتائج. النتائج بتخيل انه النتائج بتكون احسن من السنة الماضية؟ بتخيل رح تكون حلوة، ما بقدر قيم، الناس هي اللي بتقيم. انا موجودة جزء بهذا العمل، يعني انا بالنسبة لسميحة أنا السنة الماضية كنت عم بحكي عم بشتغل بروح أحلى، بس السنة يعني النص يعني أعطيك يعني شغلات مع طبعا الناس الموجودين، أستاذ فراس والصبايا، عملنا شيء حلو. بس أنا من جوا كنت بالسنة الماضية بالجزء الأول مستمتعة أكثر. طيب إن شاء الله صار مثلا وصار في جزء ثالث، ما بقدر احكي بهذا الموضوع يعني. فينا نقول انه من بكير على الحكي هلا حاليا. بكير لانه انحكى وفي طرح. ان شاء الله يا سيدي يكون في 10 اجزاء، بس ما فيني اقرر انه يكون ولا ما يكون. لسه بكير على الحكي. الفنانة المتألقة كندا حنا، يعطيك الف عافية، وان شاء الله بالتوفيق، وان شاء الله يا رب هيك معافاي وما نشوفك على تسلم لي يا رب، تسلم لي، شكرا كلكم ذوق.